On continue la réponse aux questions ديال la page 43. شنو قلنا عندنا je m'entraîne يعني أتدرب. قالك relie chaque abréviation à sa signification يعني أربط relie هي سل بخط. كل abréviation كل اختصار هادو هما لي abréviation اللي عندنا كل وحده غنصلوها بالمعنى ديالها شنو كتعني. داكوغ شنو قلنا NM ديجا شفناها بزاف د المرات وسهله. نو ماسكولين تري بيان غادي نصيلوها عند نو ماسكولين. ها هي غولي هي سل. في فيرب تري بيان. adjectif ادج باينه adjectif كناخدو غير داك ثلاثه الحروف الاولين ديالها adjectif. ان اف قلنا نو فيمينا يعني شي كلمه مؤنثه. ها هي نو فيمينا كنربطوه. داكوغ هنا question numéro 7 قالك observe ces articles de dictionnaire, entoure la définition et souligne la phrase exemple. ياك قالك لاحظ هاد الكلمات هاد لي زارتيكل هادو ديال الديكسيونير entoure la définition يعني غادي ندورو على التعريف ديال الكلمه وغادي نسطرو على الجمله المثال اللي عطينا صافي. يلا ابريفياسيون هي الاختصار. نون فيمينا ان اف نون فيمينا كنقولوا اون ابريفياسيون. شنو هي هذا هو لا ديفينيسيون ديالها سي اون فورم ابريجي واحد الشكل مختصر دان مو ديال واحد الكلمه. بحال هنايا هذه كلمه نون اختصرناها بان و اف كلمه اخرى اختصرناها باف. فيمينا اختصرناها باف. réduite à quelques lettres يعني واختزلناها قلصناها في واحد البضع ديال بضع حروف صافي. لابريفياسيون هي الاختصار هي واحد الشكل مختصر ديال واحد الكلمه مختزله في بضع حروف. داكوغ هذه هي لا ديفينيسيون. شنو غنديروا لها غادي ندوروا عليها قالك اونتور لا ديفينيسيون. ها هي لا ديفينيسيون دورنا عليها ياك. اي سوليني لا فراز اكزامبل وعطينا واحد ليكزامبل باش نزيدو نفهمو اكثر. قالك كام اي لابريفياسيون دو كيلومتر. هنا في عوض ملي كنبغيو نقولو كيلومتر كنقولو غير كام يعني كنختصروها في كام. كنلقاو شي رقم وحده كام بحال دابا 15 كام يعني 15 كيلومتر. داكوغ هذه هي لا فراز اكزامبل المثال اللي عطينا. ارتيزون نون ماسكولين كنقولوا ان ارتيزون يعني صانع. personne qui a un métier manuel c'est une personne qui a un métier manuel يعني واحد الشخص اللي عنده واحد الحرفه يدويه كيخدم بيديه يعني كيصايب اشياء باليد ديالو. par exemple هنا les menuisiers les charpentiers les cordonniers sont des artisans يعني النجاره حتى هذه شاربونتيي عندها علاقه بالنجاره. لي كوردوني هذوك اللي كيصايبوا لنا لي شوسيور ديالنا سون دي زارتيزون كلهم صناع تقليديين. داكوغ ها هي لا ديفينيسيون غندوروا على لا ديفينيسيون ياك. وهذا لا فراز اكزامبل كيقول لك كاع النجار والاسكافي يعني الطراف اللي كيصايب الصباط وداكشي سون دي زارتيزون. définition تعريف c'est un nom féminin كنقولوا une définition يعني التعريف ديال شي حاجه هي une explication الشرح ديالها du sens d'un mot explication عفوا explication du sens d'un mot الشرح ديال المعنى ديال واحد الكلمه هو التعريف ديالها. بحال دابا الاستاذ كيقول لك عرف الكلمه خريطه يعني يعطيني الشرح ديالها ماذا تعني خريطه. داكوغ explication du sens d'un mot. هذا هي لا ديفينيسيون ديال définition تعريف ديال تعريف. le dictionnaire donne la définition des mots المعجم كيعطينا التعريف ديال الكلمات. داكوغ ولا الشرح ديال الكلمات l'explication هي لا ديفينيسيون. احنا سطرنا على ليكزامبل. extrait c'est un nom masculin اسم مذكر اللي عنده بزاف ديال المعاني. عنده المعنى الاول c'est un produit tiré d'une substance يعني واحد المنتوج ماخوذ ولا مستخلص من ماده ماشي ماده. داكوغ هذا هو هذه هي لا ديفينيسيون.
غادي ندوروا عليها اون لونتور. واحد الماده كناخذوها من واحد الماده، واحد المنتوج كنتيريوه وكناخذوه من واحد الماده. هنا لا فراز دو ليكستري دو لافوند، يعني مستخلص الخزامه، ولا دو جاسمين ديال الياسمين، ولا دو كافي. داكور، يعني هنا المعنى الاول كيعني لنا مستخلص الخزامه، مستخلص الياسمين، مستخلص القهوه. المعنى الثاني باساج شوازي دون ان ليفر، يعني واحد المقطع ولا واحد المقتطف مختار من كتاب. Je n'ai pas lu ce livre en entier, seulement des extraits. يعني ما قريتش الكتاب كامل، ولكن قريت منه بعض المقاطع ولا بعض المقتطفات. بحال دابا الاستاذ كيقول لكم غتمشيو للباساج، يعني الباساج يعني كي سو سيتو، يعني كي لا سيتوياسيون دو باساج. دابا مازال ما توصلوش نتوما لا سيتوياسيون دو باساج، يعني كيقول لك سير تاخذ واحد الكتاب ولا واحد لو رومون، ما غاديش تقراه كامل، غتمشي تاخذ واحد لو باساج من لا باج، مثلا من لا باج 5 لا باج 7، لا باج 5 لا باج 6 باغ اكزومبل. غتقرا غير داك الباساج، يعني غير داك المقطع ولا داك المقتطف من الكتاب، ما غاديش تقرا الكتاب كامل. داكوغ، نتمنى تكونوا فهمتوا. هذه هي لا ديفينيسيون، يعني مقتطف من كتاب. ولا فراز اكزامبل هي هذه: Je n'ai pas lu ce livre en entier, seulement des extraits. داكوغ، يعني ما قريتش الكتاب كامل، فقط من بعض المقتطفات. La troisième définition, copie d'une partie d'un document officiel. يعني نسخة لجزء من وثيقة رسمية. داكوغ، كوبي يعني نسخة من عقد الجديات، مثلا كما عطينا هنايا ان اكستري داكت دو نيسونس، يعني نسخة من عقد الولادة. داكوغ، هيا لا ديفينيسيون. اكستري هي نسخة ولا موجز من عقد الولادة. اوفيسيال هذا ان اكستري داكت دو نيسونس، نسخة. صافي، ندوزو ل جو ميفالو. ميفالو كيقول لنا écrit devant chaque mot l'abréviation qui convient. غتكتب devant chaque mot، غتكتب قدام هاد الكلمات هادي l'abréviation qui convient، الاختصار المناسب. داكوغ، مونيمون واش فيرب ولا adjectif ولا نون ماسكولين ولا نون فيمينين؟ شنو كنقولوا؟ ان مونيمون ولا اون مونيمون ولا راه adjectif ولا شنو؟ ان مونيمون. دونك سي ان نون ماسكولين، يعني كلمة مذكر، نون ماسكولين. accueillir يعني يستقبل ولا يرحب به، يستقبل. accueillir c'est un verbe، le verbe accueillir، يرحب ولا يستقبل. église هي الكنيسة، شو كنقولوا؟ ان église ولا une église؟ une église non féminin، مؤنثة، non féminin. d'accord. grand اللي بقاتنا هي adjectif، نعت، كنقولوا شي حاجه grand، un grand livre، un grand. d'accord. grand قلنا adjectif، يعني شي حاجه كبيره، كبير. les mots suivants dans ton dictionnaire et donne leur définition. خليك غادي تقلب على هاد الكلمات هادو، غادي تقلب عليهم في لو ديكسيونير وتعطينا المعنى ديالهم. شنو كتعني immense؟ شنو هي immense؟ immense هي شي حاجه كبيره بزاف، très grande، très vaste. d'accord. وهذا شنو؟ واش ان نون فيمينا ولا ماسكولين ولا ادجكتيف ولا فيرب ولا شنو؟ هذا سي ان ادجكتيف immense. d'accord. نديرو adjectif ياك، هي قلنا très grand. ولا très vaste، شي حاجه اللي كبيره واسعه بزاف. صافي. لا فراز اللي غادي نعطيو ce navire est immense، هذه الباخره كبيره جدا.
العملاقة. ce navire le navire هو ديك الباطو الكبير. ce navire est immense. صافي. hôpital. hôpital هو مستشفى. كنقولوا ان hôpital يعني نو ماسكولين. غنكتبوه هي الاولى. صافي. وشنو هي hôpital؟ هو يعني واحد المبنى ولا واحد البنايه فين كنستقبلوا المرضى ديالنا وفين كنعالجوهم وكنديروا لهم لي سوان ديالهم. ياك غنديروا ان établissement de soins. un établissement de soins. صافي. واحد البنايه ديال واحد فين كنديروا لي سوان ديال لي مالاد ديالنا. ou يعني فين où on peut prendre en charge des personnes malades. أشخاص المرضى. des personnes malades ou blessées. Ça fait un établissement de soins où on peut prendre en charge des personnes ou blessées. des personnes malades. نسيت هنا malade. des personnes malades. Ça fait ou blessées. نديرو une phrase. هذه la phrase exemple. نديرو une phrase هنا d'exemple. نديرو cet hôpital هذا المستشفى مجهز يعني مجهز مزيان. cet hôpital est bien équipé. Ça fait cet hôpital est bien équipé. visiter. visiter هي يزور ولا زار فعل. Ça fait c'est un verbe. نديرو في يعني فعل. شنو كيعني فيزيتي؟ فيزيتي هي ملي كتمشي تشوف كتمشي تزور شي بلاصه ولا تمشي تشوفها كي دايره ولا كتمشي تسارى فيها. هي aller voir يعني كتمشي تشوف شي حاجه. aller voir ou parcourir un lieu ou un pays. parcourir حتى هي visiter. parcourir هي يعني visiter toutes les parties ديال واحد لو lieu ولا واحد لو pays. يعني ما كتخلي فيه حتى بلاصه ما كتشوفهاش يعني كتساراه طول وعرض. داكوغ. visiter هي c'est un verbe. هي aller voir ou parcourir un lieu ou un pays ولا شي بلد كتمشي تزورو ou un pays. داكوغ. علاش كنمشيو نزوروه؟ باش كنتعرفوا عليه اكثر pour le connaître. صافي. تقدروا تزيدوا بزاف د الحوايج pour le connaître ولا باش كتشوفوا فيه غير ديك الحوايج المهمه ولا. داكوغ. pour le connaître. هذه راني رونتها هنايا. صافي. نديرو une phrase. نديرو هنا une phrase exemple. l'été dernier هو الصيف الماضي. l'été dernier nous avons غادي يكون لو verbe في الباسي لحقاش درنا l'été dernier يعني الماضي. nous avons visité la France par exemple ou bien n'importe quel pays. Ça fait. نديروا لها ماجيسكول F ماجيسكول. صافي.
شنو بقات لنا الكلمه الاخرى؟ برانس. برانس هو امير، كنقولوا ان برانس ولا اون برانس. طبيعه الحال كنقولوا ان برانس. دونك سي ان نون ماسكولين. وشنو كتعني برانس؟ الامير. الامير هو ابن الملك ولا الملكه. لو فيس دان رoi ياك، او دون غين. كتكون الام ديالو ملكه ولا الاب ديالو ملك. او دون غين كنقولوا له امير. نديرو شي اكزامبل. باغ اكزامبل هنايا غنديرو حنا الامير ديالنا مولاي الحسن، لو برانس مولاي الحسن. مالو؟ est très élégant. D'accord? est très élégant. يعني أنيق بزاف، كيلبس مزيان. D'accord? Le prince مولاي حسن est très élégant. صافي هكا نكونوا كملنا لاباج 43 ياك. على بروشين سيونس ان شاء الله. الا ما فهمتوش شي حاجه ما تنساوش تسولوني عليها في لي كومونتير. داكوغ؟ يلا خليتكم على خير. على بروشين سيونس ان شاء الله.